طرا تيجيبوا لي الدل والسبان والبعير et je vais vous raconter qu'est-ce qui s'est passé. Oui, je suis à Barcelone, je viens d'arriver. جيت وجابوني لداري، هما اللي جابوني la vérité، ما كنتش عاوله نجي كاع نهائيا لبرشلونه. Alors جابوني لداري حيت جابوا لي الدل، الضيطرات جابوا لي الدل والسبان والبعير. Et je vais vous raconter qu'est-ce qui s'est passé. انا عندي نضادر هذه سنين هما معذبيني محنيني قاتليني، مرة نساهم مرة نهرسهم مرة نصدم عليهم، المهم كارثة عظمى. ذاك النهار انا جالسة مع des amis وفي العمرة وهي تقول لي، وانا نتلفهم عاوتاني بديت كنخوز، قالوا لي مالك على هذه الحالة؟ قلت لهم ودي هاد النضاضر قتلوني. قال لي حيديهم. قلت لهم راه ما كرهتش، راه مشيت لواحد la clinique زعما ما ارتحيتش لا للناس لا la clinique لا والو، قلت بناقص العينين quand même شي حاجة اللي هي صعيبة. قال لي ويلي عندنا لك واحد l'adresse عظيمة. قلت لهم ياك c'est une adresse في اسبانيا عجيبة. Allez, c'est parti, توكلنا على الله, j'y vais et je vais surtout partager avec vous tout ça et l'apprentissage de dingue que j'ai fait في هاد la clinique que vous allez découvrir. Alors هاني وصلت. اول حاجة اللي قلت لكم خديت الطرشه في هاد la clinique que je n'ai pas trouvée dans d'autres cliniques اللي مشيت ليهم هنا en Europe. La clinique كبيرة نقية، استقبال خطير. عندي انا الصبليونيه طالعه في الدروج، قلت الله يا ربي الله كي غادي نقابلي معاهم الصبليونيه ونهضر ونقول لهم ودي العينين هكا حكاجه، pas du tout عندهم un département Génial, la grande surprise c'est كيجيبوا لك des gens كيهضروا اللغة ديالك. Moi j'ai rencontré une dame magnifique. Mounia qui est ici. Mounia بغيت غير تعرف c'est grâce à toi que je me suis fait opérer. عرفتي علاش؟ حيت جيت فيا الخلعة تلقي مني، mais جلستي معايا وعطيتيني الخاطر وفسرتي ليا. Le fait اللي عندكم quelqu'un qui vous accompagne، انا كانت معنا مونيا قوبي c'est rassurée، طمناتني. Mounia هادي c'est la certification اللي عندكم ياك، c'est la certification, ils ont été accrédités par la commission internationale qui donne le label ديالهم. Ça s'était fait le 14 décembre 2023. Là, la qualité des prestations de services ديالهم médicaux sont d'un standard international. دابا هادي بنجو العوينة، c'est parti بسم الله. Petit chaperon bleu. انا كنت في الغايره فين شوق؟ عين شوق. صافي سالينا. انا دابا جالسة في المغرب، قالت لي واحد الحاجة خيالية، انا غادي نبيع الحمد لله le bloc. Et puis à un moment donné كنهضر مع واحد السيد قال لي اطلع الفوق اطلع الفوق، وانا نهضروا القاصه عينين زرقين، قلت له اطلع الفوق عينين زرقين ما فهمتش. ايوا اسمح لي اسمح لي. Where are you from? انا من اسبانيا. شو سميتك؟ الاسم ديالك؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. انت من المغرب؟ انا من الدار البيضاء، ولكن عايشه. انا كنت في الدار البيضاء. فين شوق؟ المغرب هنا. C'est fantastique. ما درت اي، ما درت اح، ما درت ويو ويو. علاش؟ البنج كيبنجوك ما كتحس بحتى حاجة، كيديروا لك واحد la sédation اللي انت توي مرفوع زوين داك مبوق كاع ما مسوق، mais en fait كنسمعوا كلشي وكنمتبعين مع الطبيب les instructions، mais حاسين حتى حاجة. عرفتي واحد الامان ما نعاودلكمش. Alors la personne qui m'a accompagnée من الاول مونيا، هي دخلت معايا le bloc et ça n'a pas de prix. Opération تبناش.com. شو دابا عيني تبنجات بدات وحده محلولة وحده مغمضه، c'est trop drôle. Alors le médecin vient d'arriver. Ce que j'ai adoré, c'est que هنا عرفتي كلشي كيدير معاك الخاطر وكيفسروا ليا. قلت لهم شوفوا غتفسروا ليا بحال شي je suis un enfant, j'ai 4 ans. J'ai 4 écran، فسروا لي ce qu'on va faire وكيفاش وعلاش. J'ai bien aimé parce que خداوني على قد عقلي، غنديروا لك هادي وغنديروا هادي وها l'étape الاولى وها l'étape الثانيه. Et je trouve que normalement un médecin هكا خاصو يكون. C'est pas parce que certains médecins، انا كنشوف des fois, pas tout le monde, mais des fois c'est parce que عنده la blouse كيبدا يهضر معاك ب des termes ما كتفهمهمش، كيبدا يعطيك واحد des techniques ما كتفهمهمش. Moi, je trouve qu'au contraire. En tous les cas, توكلنا على الله، le médecin est génial. C'est la dernière ligne droite, la vérité, عرفتي كنت جاية في قلت الخلعة. Maintenant, je suis très rassurée, très rassurée. D'abord, tout le monde est gentil، كلشي كيس، كلشي واخد فيك الخاطر، كيحاولوا يضحكوا يكيفوك parce que quand même العوينة c'est pas rien، الخير هي كلشي. Et surtout لاله مونيا avec moi, ça n'a pas de prix. Un visage familier. Merci. بحال اللي داخله معاك شي واحد من العائله. الفرحة الكبيرة هي منين الغد ليه هزيت واحد les petites crèmes، عرفتي دوك les échantillons اللي كيعطوك في la pharmacie، عندي هكا ما عمرني كنصلحهم. علاش؟ حيت كنكونوا في الحمام ولا في la douche، ملي كنجي نقراهم كنلقى راسي ما عارفاهمش لاش كيصلحوا. اول مرة درت هاد l'expérience ديتهم وقريت وقلت c'est fini les lunettes, c'est fini les lunettes, c'est fini les lunettes. دابا je suis en mode sexy lady. Très bonne nouvelle, les examens vision de loin 100%, vision de près 100%, adieu les lunettes. Voilà, alors je viens de finir le dernier examen et ça, c'est avec le docteur qui m'a opéré. Gentil, adorable, serviable et tout. Et voilà. Par contre, lui, je comprends pas, il porte des lunettes. Docteur, c'est pas sérieux. Moi, j'enlève les lunettes et vous, vous portez des lunettes. C'est seulement pour la femme. Ah, ça change tout alors. كانت معاكم ناهد رشاد à برشلونة، جيت avec les lunettes، مشيت sans les lunettes، هذا هو. الله يحفظكم.